عليكم ورحمة الله. إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد. أيها الإخوة، اسمي تسليم الدين، وأنا من مديرية أتر ديناجبور وولاية غرب البنغال. والآن أنا أريد أن ألقي أمامكم تعريفا وجيزا بمدرسة التي أتعلم فيها، وهي جامعة القرآن والسنة والخيرية، وهي تقع في مديرية بجنور وولاية يوبي، وأسسها في سنة 90 و900 وألف من الميلاد، ومؤسسها فضيلة الشيخ جناب مولانا دكتور فرقان مهربان علي المدني حفظه الله تعالى. وهي إدارة البعثات وإدارة معادلة بالجامعة الإسلامية بالمدينة المنورة. والآن الحمد لله عدد كبير من متخرج الجامعة القرآن والسنة والخيرية يتعلم في الجامعة الإسلامية بالمدينة المنورة، وهي إدارة البعثات، وفيها عدد المدرس قرابة 20 مدرسا، وأكثر منهم الماهرون والبارعون والقادرون في كل فن. وفيها عدد الطلاب قرابة 300. وفي هذه المدرسة يدرس بكل نظام ونافذة وعدالة وأناقة. ولهذا أظن لو أي الطلاب يلتحق بهذه المدرسة إذن هو يستطيع أن يتعلم ويدرس في هذه المدرسة بكل سكون وهدوء ووقار وسهولة. أكتفي بهذه الكلمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم.